معلم لازم تبهرهم بعد ما تحطهم بالمقلاية، مو قبل. بيحترقوا. مو طيبين. معلم، الست سوزان مالها بالغرفة. شلون مالها بالغرفة؟ الباب مفتوح وما في حدا جوا. العمى وين راحت؟ العمى العمى، لك شلون طلعت؟ مين فتح الباب؟ لك عم بحكي معكم، مين فتح الباب؟ بعد بعد. راغب هات جاكيت. عمرك معلم. ادهم سلاح بوابي. ادهم افتح البوابة. اوامر المعلم انك ما تطلع منه. بقتل حالي، بقتل حالي وما بحط عيني بعين المعلم ابو عليا وسوزان مو معي.